اللي دا يصعد الناجح. فانا ليش دا اخذها برحابه صدر خويا؟ دا اخذها برحابه صدر لان انا اول شيء بطل، ثاني شيء ثاق بروحي وخوش رجال. وما طول خال الله بعيني وعندي شرف وعندي خوات، لهذا السبب بررت، ولا انا الكائن من يكون ما برر ولا اعتذر. واضح تبريرك علي عشان أميمة، واضح عشان شرفها للبنت. عافيه. كفو منك والله، كفو منك والله، كفو منك. باكر عقبه تصير بي كفو منك. مثل ما العالم تدافع عليها انا دافع عليها واشوف انتبه علي، انا من الناس، انا بقول لك اياها وهي قدامك، انا انسان ما بنافق، الكل العالم بيعرفوا. انا ما كنت بعرفك وشفت فيديو كنت انت واميمه، فصاروا يقولوا لي انه يي اميمه عند علي وهيك، قلت لهم ايه علي صار هو اميمه شو يعني؟ انه انا شفت فيديو واحد مع وحده صارت معه، بس انا ما بعرفك، عشان هيك هلا فهمت منك اكثر. بس انا من الناس عم بقول لك اللي قلت هيدا الشيء كمان، انا عم بقول لك ندغري يعني. انا هسه وضحت هم لك همنا فايده 100% وهم للمشاهد حتى يكفون على هاي الشغله. انا رجال عندي بيت الخاص صار 3 سنوات، وانا اميمه ذاك اليوم عرفتها، يعني مو معقول اعوف حياتي كلها واروح اقعد يمها. تمام؟ وثانيا انا ابد ما نايم ببيتها، للصراحه والله العواذ الله شاهد. ما نايم ببيتها مستحيل. اوكي زين؟ مجرد نروح نشوف حلقات نطلع نتونس كذا، تصير دنيا ليل بيتي قلت لك قريب. ارجع لبيتي. انا عندي بيت، انا مو مشرد اخي. انا هذا بيتي والحمد لله خير من الله. زين؟ ارجع ما خص يا علي، يا علي انت حر تكون مع مين ما كان، تنام وين ما بدك، بس ما حدا يقرب اكيد. شرف البنت خط احمر. انا سيوف بس انت ماخذ لي اياها ببالك هاي، انا بررت لخاطر شرف البنت. ليش؟ لان انا رجال عراقي، وثانيا عندي اخوات ركزوا لي على هذا الشيء. خلص اخواتي عن جد ليكم بدي اقول لكم شغله، بنمزح كثير، انتقدوني، انتقدوا علي، حتى انتقدوا البنات، بس شرف البنات لا. الشرف يعني صعبه يا اخي، الشرف صعبه يعني شرف صعبه يعني والله. لا يا اخواتي شرف يا اخي، اقول لك هاي الشغله تسموني بشرف. اني اللي عنده شيء ارجع واقول انا ما قايلها، قلت ما اهتم، بس مو ما انه تفتح شغله الشرف. اللي عنده شيء عليه ويثبت انه انا فلان شيء وفلان شيء، خليه يشوفنا، بما انه يقولون اكو هيك واكو هيك. شوفنا يا اخي، شوفني كافه دو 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 تسقيط. شوفنا يا اخي. عم بيقولوا لي قال اليوم انت عم تصدمنا انك انت عم تجامل علي. انا صراحه ما قال علي شيء انا ما اقتنعت فيه، ما قال انا ما اقتنعت فيه عشان اقول له لا اذا انتم بتحبوني انا بس مجرد اني انا انتقد اللي قدامي بس هيك، لا انا بنتقد اذا شفته. وانا امبارح يا علي مش كنت عندي، مش جيت سلمت علي بالبس وقلت لك انا اذا شفت شيء بالبرنامج رح انتقدك. قلت لك محولل وموهوب. ليش؟ لان ثاقب نفسي، ما حد يقدر يحكي علي غلط ان انا صح، لان ثاقب روحي. عشان هيك اخواتي انا شيء حدا طلع عم يحكي معي ما عم يحكي شيء غلط، طب انا ليش بدي ذمه يا اخي؟ ليش؟ بالضبط. لا واي شيء عندي انا احكي بدليل. زين؟ انا اي شيء عندي احكي بدليل، ما عندي اي شيء بس دو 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 دو. انا ما بالضبط. فاخواتي لكم شغله، انا ايه بنتقد ايه وانا بمزح ايه كثير، بس اذا شخص يعني في شيء جدي هون، شيء جدي ما فيني انا اقرب عليه، اللي هو شرف بنت. عن جد والله انتم كلكم اذا كنتوا بنات او شباب ما حدا يقرب على شرف البنات. لو بقول لك بالاسلام بليتم بالمعاصي فاستتروا، يا اخي غمض عيونك، اذا شفت شيء غمض عيونك وبرون. اي أيوة والله ما علي عن جد. الا والله لك نمزح قد ما بدكم، نتمسخر قد ما بدنا، بس الا شرف البنات كرمالي ما حدا يزعل مني. ليش كلها ركزت بس ويا اميمه؟ ليش ما قالوا مثلا ويا زكيه؟ ليش ما قالوا ويا مريانه؟ شو انا امزح ويا الكل وانزل ويا الكل، حتى اني في نزلت وياها ونزلت ويا كل البنات. عشان هيك اخواتي خلص هلا هيدا موضوع اميمه وعلي، هيدا اول شيء، هيدا شيء خصه بحياتهم الشخصيه، ما عم يأذوا حدا، اصدقاء شو ما كان اوكي، بس انه تقولوا عن البنت شيء مش منيح والله لا عن جد يعني، والله نحكي الصراحه، لا انه هو عم بجامل ولا انا عم جامل، ولكن في شرف بنت ممكن يمكن بكره هي وعلي مثلا ما يتفقوا، ما تلاقي حدا يجي يتجوزها، عيب يعني. انتوا هيك تكونوا عم تقضوا على مستقبلها حتى بشيء بس مجرد اشاعات، مجرد انكم تتحدثوا كلام، فنحن بنمزح قد ما بدنا. من هاي الناس شوي تفتح عقلها والله العلي العظيم. والاكثريه اللي ان كنتوا صغار، ان كنتوا صغار ولا ان كنتوا كبار، انا قدام الشرف والعرض
يعني خلص هيدي نقطة بداية السطر. لو كنت أنا الشخص ما بحبه حق لك كلمة ونسد الموضوع من عندها. خلوا ببالكم يا عالم، مو الكل طبعا، كل الحب والاحترام للعالم المحترم واللي تدري ودا تقدر هذا الكلام تبعي. اللي دا يحكي بشرف العالم ما تدرون انتم بخلفكم وبظهركم او قدامكم ايش قد حاكين على عرضكم العد، وعندكم هذا الشيء. اي والله وهيدا انا واجهتها بحياتي، هي واجهتها بحياتي والله. بس هاي اقول لهم اياه وشوفوا لنا غير سؤال خلينا نسد الموضوع. 100%. لا طب لا